السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غادي نشوفو تصحيح ديال تمارين خاصة بالمقاومة الكهربائية وقانون أوم. Donc la résistance électrique et la loi d'Ohm. Donc la première question, on aurait la bonne réponse. هنا يعطونا بعض الجمل دي فراز وعطانا معاهم بعض الكلمات. إذا حنا غادي نختارو الكلمة الصحيحة بالنسبة لهاد لي فرازات. Donc dans un circuit en série, si on diminue la résistance, alors l'intensité du courant شنو كيوقع لها augmente, diminue, reste la même ou devient nulle. إذا فواحد لو سيركوي اون سيري يعني فواحد الدارة على التوالي، فاش كنقصو من لا ريزيستونس كنقصو من المقاومة الكهربائية شنو كيوقع؟ شدة التيار. حنا كنعرفو كيف ما شفنا في الدرس أن المقاومة شنو كدير؟ كتنقص لنا من شدة التيار الكهربائي. إذا إلا نقصنا من هاد المقاومة ولا إلا حيدناها شنو غادي يوقع لداك شدة التيار الكهربائي؟ ترجع تكبر، دونك إل أوغمونت. إذا هنا غادي نكتبو لا ريزيستونس أوغمونت. Donc l'intensité de courant augmente. السؤال اللي موراه. Donc dans un circuit en série دائما على التوالي quand on change la place du conducteur ohmique alors l'intensité de courant augmente, diminue, reste la même ou devient nulle. إذا بالنسبة للدارة على التوالي فاش كنغيرو الموضع ديال الكونديكتور اوميك ديال الموصل الأومي شدة التيار الكهربائي شنو كيوقع لها؟ حنا كنعرفو بان شدة التيار الكهربائي في دارة على التوالي كتكون في اي نقطة من نقاط الدارة كتكون هي نفسها لا ميم. اذا واخا نغيرو هاد الموصل الأومي شدة التيار غادي تبقى دائما هي نفسها، دونك ريست لا ميم. اذا هنا غادي نكتبو ريست لا ميم، ريست لا ميم. La troisième phrase, dans un circuit en série, quand on ajoute une résistance, alors l'intensité de courant augmente, diminue ou reste la même, ou devient nulle. إذا دائما في دارة على التوالي quand on ajoute une résistance فاش كنزيدو مقاومة كهربائية شنو غادي يوقع لشدة التيار؟ قلنا بلي كتنقص، دونك il diminue. Donc l'intensité de courant diminue. La quatrième phrase, la caractéristique intensité tension d'un résistor est une. قلنا لا كاركتيرستيك هي المميزة، هي داك المنحنى. كيفاش كيكون داك المنحنى؟ اسكو ايتين دغوات او ان كورب؟ مثلا هنايا واش غادي يكون هكا ولا غادي يكون هكا ولا كيكون هكا؟ كيكون ان دغوات. ان دغوات كي باس او نو باس با بار لوريجين دي زاكس. اذا هنا كنشوفو بان il passe par l'origine، اذا بحال هكا كيكون. دونك il passe par l'origine des axes. Son coefficient directeur يعني المعامل الموجه est égal à la valeur de la résistance de la tension ou l'intensité. إذا هنا كيساوي لنا بطبيعة الحال la résistance. هذا شفناه في الدرس. Donc la caractéristique est une droite. Donc est une droite qui passe par l'origine. Son coefficient directeur est égal à la valeur de la résistance. Résistance. بالنسبة للتمارين التالية قالوا لنا relier chaque grandeur à son unité. هنا عندنا 3 grandeurs et 3 unités. L'intensité de courant يعني شدة التيار الكهربائي، la tension entre les bornes d'un dipôle يعني التوتر، ولا résistance d'un dipôle المقاومة. وهنا عندنا الفولت، الأوم والأمبير. بطبيعة الحال شفنا في الدرس l'intensité de courant l'unité ديالها هي الأمبير ولو سامبول ديالها هو A. دونك غادي نديروهم لهنا الأ. La tension entre les bornes d'un dipôle هي بالفولت. La tension كتكون بالفولت والرمز ديالها في. La résistance d'un dipôle كتكون بالأوم والرمز ديالها هو أوميغا. Donc l'intensité de courant غادي تكون هي بالأمبير. La tension غادي تكون بالفولت ولا ريزيستانس كتكون بالأوم. بالنسبة لا دوزيام كيسيون في هاد l'exercice entouré ce qui est vrai. Donc la lettre représente l'intensité de courant A. هنا كنهضروا على l'intensité ماشي l'unité ديالها ولكن le symbole اللي كنرمزو به l'intensité de courant. L'intensité de courant كنرمزولو ب I. Donc I majuscule. La lettre représente la tension entre les bornes d'un dipôle. كذلك هنا la lettre qui représente la tension يعني الرمز ديال la tension كنرمزولها ب U majuscule. La lettre représente la résistance d'un dipôle et هنايا بطبيعة الحال غادي نرمزولها ب R
Donc la résistance R, la tension U et l'intensité de courant c'est I majuscule. On expression maintenant. Donc la lettre représente l'intensité quand c'est pour I majuscule, la tension quand c'est pour U et la lettre qui représente la résistance il y a R. Rectifier un schéma faux, يعني غادي نصلحوا هذا le schéma هذا. Donc Mustapha pense avoir représenté le schéma d'un montage permettre de tracer la caractéristique d'un dipôle, corriger son schéma, dessiner le correctement. إذا هنا خدا واحد لو ديبول وبغى يعرف لا كاركتيرستيك ديالو، يعني نقيس لا طونسيون و لانتونسيتي à chaque fois qu'il augmente l'intensité de générateur. إذا هنا عندنا ان جينيراتور يعني مولد، هنا ان ديبول، هنا غالبا يكون موصل اوميك يعني كونديكتور اوميك، هذا فولتمتر وهذا امبيرمتر. حنا شفنا في الدرس وشفتو في السنه الاولى ان الامبيرمتر كيتركب على التوالي اون سيري، اي لو فولتمتر كيتركب اون باراليل على التوازي. هنا في هذا التركيب هذا الفولتمتر ركبوا على التوالي وهذا على التوازي، اذا خطا، خصو يقلبهم. اذا هنا خصو يكون الامبيرمتر. الفولتمتر فين غادي نديروه؟ ما غاديش نديروه مع لو جينيراتور ولكن نديروه مع هذا الكونديكتور اوميك. علاش؟ لان حنا بغينا لا كاركتيرستيك دان ديبول ديال هذا لو ديبول. اما هذا المولد راه حنا كنعرفوا لا طونسيون ديالو، ما غاديش نقيسوا لا طونسيون ولكن حنا اللي كنتحكموا في لا طونسيون ديالو عن طريق انه كيكون ريغلابل. دونك هذا الامبيرمتر غادي يرجع في بلاصه الفولتمتر والفولتمتر غادي يكون بحال هذا الشكل هكا. اذا الفولتمتر اون باراليل مع لو ديبول et l'ampèremètre en série dans le circuit. L'exercice 6, comparer deux montages. Dans les deux montages, les lampes sont identiques. Les générateurs imposent une même tension, mais les conducteurs ohmiques sont de résistance différentes. إذا هنا عندنا deux montages، هذا الأول وهذا الثاني. عندنا هذا le générateur كيعطينا la même tension يعني نفس التوتر. Les lampes sont identiques يعني متشابهين بحال. الفرق اللي كاين في هذا لو كونديكتور اوميك، هاد لا ريزيستانس مختلفه. دونك انديكي اون جوستيفيون لو شوا دون كيل مونتاج سيركول ان كورون دو بلي غروند انتونسيتي. بطبيعه الحال حنا كنعرفوا بلي كل ما تزادت لانتونسيتي دو كورون الكتريك كل ما كيتزاد هاد ليكليراج دو لا لامب. اذا هذه كتكون بلي اكليرونت. اذا فين اللي كتكون بلي اكليرونت هنايا هي هاد لا لامب هذه، لا لامب دون لو مونتاج 2. Donc, puisque la lampe dans le montage 2 est de intensité d'éclairage plus grande que dans le montage 1, donc dans ce montage, elle circule un courant électrique de plus grande intensité. Et pour la comparaison, par la comparaison de deux montages, on observe que la lampe dans le montage 2 est plus éclairante que la lampe dans le montage 1, ce qui signifie que l'intensité de courant dans le montage 2 est plus grande. إذا شدة التيار الكهربائي اللي غادي تكون هنايا كبر من هذه اللي غادي تكون في المونتاج 1، لأن كنلاحظوا بأن هذا المصباح يضيء بواحد التوهج أكبر من هذا المصباح هذا تقريبا وكأنه منطفئ. علاش؟ لأن هنايا شدة التيار أكبر من هذه شدة التيار هنا. دونك انديكي دون كيل مونتاج لا ريزيستانس اي لا بلي غروند. إذا بالنسبة لهاد لي دو كونديكتور اوميك شكون هو اللي غتكون عنده لا ريزيستانس لا بلي غروند؟ بطبيعة الحال اللي كي ريزيست او باساج دو كورون الكتريك، اللي كيقاوم مرور التيار الكهربائي اكثر هو اللي يكون عنده مقاومه اكبر. شكون اللي كيقاوم مرور التيار الكهربائي اكثر؟ هو اللي كيضعف شده التيار بالنسبه لهذا لو مونتاج 1، لان هذا لو مونتاج 2 شده التيار ديالها اكثر. دونك بويسكو لا ريزيستانس دو لو مونتاج 1 la résistance de le montage 1 est plus grande car elle possède l'intensité de courant la plus petite. Alors, بالنسبة l'exercice 7, on fait les calculs. Donc, application numérique directe. Donc, la première question, écrire la loi d'Ohm pour un conducteur ohmique. إذا خصنا نكتبو قانون أوم. La loi d'Ohm كيف ما عرفنا هو donc la tension entre les bornes d'un conducteur ohmique est égale au produit de sa résistance R et de l'intensité de courant I qui le traverse. Donc, U égale à R fois I. ما يكفيش اننا نكتبو اي ايكال ار فوا اي، علاش؟ لان هذا تطبيق ديال العلاقه. اذا خصنا نكتبو لا لوا دوم كتابه، دونك اون اكسبريسيون. لا دوزيام كيسيون، calculer l'intensité de courant qui traverse un conducteur ohmique de résistance 33 ohms
et au borne duquel on mesure une tension égale à 4 فولت. اذا دائما كنطبقوا العلاقه اللي هي U كتساوي لنا R فوا I، وكنشوفوا حنايا علاش كنقلبوا. هنا قالوا لنا كالكولي لانتونسيتي، اذا خصنا نخرجوا I شحال كتساوي لنا هنايا. دونك هنايا بالنسبه لينا باش تبقاو تعرفوا هاد العلاقات، كاين واحد الطريقه ديال المثلث كيستعملوها بزاف، ولكن انا ما كنحبذش هاد الطريقه هادي. علاش؟ لانها بحال اللي ما كتخليكش تخدم دماغك بزاف. دونك من الاحسن انكم تعرفوا تجبدوا العلاقه. الا كتبنا هنايا U ايكال R فوا I، R فوا I، فاش كنبغيو نحسبوا واحد المقدار من هاد المقادير كنغطيوه بصبعنا وكنشوفوا شنو غادي تبقى لنا. دونك الا بغينا I، الا غطينا هنايا I غادي تبقى لنا U على R، دونك U سور R. وهنا مباشره يمكن لكم تجبدوها من هنا. دونك I غنخليوها هنايا، من هنا عندنا في R، الا رجعناها للطرف الاخر غتولي مقسومه على R، دونك U على R. دونك E هي U على R. الا شفنا هنايا شحال عندنا، R كتساوي لنا 33 اوم و U هي 4 فولت. اذا U هي 4 مقسومه على R اللي هي 33 غادي تساوي لنا هنايا 0.12. وشنو هي الوحده اللي نحسبو امبير. علاش؟ لاننا كنحسبوا شده التيار الكهربائي لانتونسيتي. Donc on sait que R U égale à R fois I, alors I égale à U sur R. On a R égale à 33 ohms et U égale à 4 volts. Donc هنا غادي نكتبو I égale à 4 sur 33 اللي هي 0,12 ampères. La troisième question, calculer la résistance d'un conducteur ohmique traversé par un courant d'intensité 150 mA aux bornes duquel on mesure une intensité égale à 5 فولت. إذا هنا شنو نطلبو منا؟ نحسبو لا ريزيستونس R. دائما ننطلقو من هاد العلاقة. إذا قلنا إلا غطينا هنايا هاد R هكا غادي تبقى لنا U على I، دونك إيكال U على I. كذلك إلا بغينا نخرجوها من هنا، R غادي تبقى بوحدها هنايا، و I غادي نرجعو للطرف الآخر، كانت هنا في غادي تولي مقسومة. إذا U على I شحال عطاونا هنايا؟ U عطاونا هي 5 فولت. إذا كتساوي لنا 5 مقسومة على 150. ما غاديش نقسموها على 150، علاش؟ لأنها بالملي أمبير. حنا قلنا بلي I دائما خصها تكون بالأمبير. إذا خصنا نحولوها بعدا، I كتساوي لنا 150 ملي أمبير نقسموها على 1000 باش يمكن لينا نعرفوها. إذا كتساوي لنا 150 على 1000 هي 0.15. إذا هنا غادي نكتبو 0.15. 5 إلا قسمنا على 0.15 تعطينا 33.33. وهنا الوحدة غادي نكتبو أوم. علاش غنكتبو أوم؟ لأن R هي لا ريزيستونس بالأوم. دونك R est égal à U sur I. U égale à 5 volts. I égale à 150 milliampères اللي هي 150 sur 1000 égale à 0,15 ampères. دونك R اللي هي 5 فولت على 0.15 أمبير، قلنا هي 33.33 ohm. La quatrième question, calculer la tension aux bornes d'un conducteur ohmique de résistance 47 ohms traversé par un conducteur ou un courant d'intensité 95 mA. إذا هنا طلبوا منا نحسبوا U. إذا مباشرة نطبقوا العلاقة U égale à R فوا I. هنا عطاونا R كتساوي لنا 47، وغادي نضربوها ماشي في 95 ولكن 95 مقسوم على 1000 اللي هي 0.095. إذا شحال غادي تساوي لنا؟ هنا إلا حسبناها نلقاوها 4.46 فولت. دونك U égale à 4,46. إذا هادشي اللي غادي نكتبو هنايا كذلك. دونك R égale à 47 égale à 95 milliampères هي 0,095 ampères. alors U اللي هي 47 ونضربوها في 0.095. U غادي تكون كتساوي لنا هي 4.46 فولت. نعم. D'abord, غادي نمرو l'exercice 9. On a représenté sur le graphique ci-après les caractéristiques d'un conducteur ohmique
دونك ديتيرميني غرافيكمون لا طونسيون. هنا عطاونا واحد الغرافيك اللي هو هذا، قلنا كيتسمى لا كاركتيرستيك طونسيون انتونسيتي، يعني المميزه ديال الموصل الاومي كتكون على شكل ضغط. Donc la première question, déterminer graphiquement la tension aux bornes de ce conducteur ohmique lorsqu'il est traversé par un courant de 10 ملي. إذا غادي نمشيو للمنحنى وغادي نشوفوا هاد دي أمبير فين جات بالنسبة للانتونسيتي دو كورون. لاحظوا هنايا بأن عطاونا لي زانتونسيتي هنايا هادي هي إي، وعطاونا هنايا يو. يو هنايا كاينة بالفولت ماشي بالأمبير، هنا كاين خطأ. دونك يو بالفولت و إي بالميلي أمبير. إذا هذا في محور الأفاصيل داروا فيه لي إي لي زانتونسيتي، وهنا في محور الأراتيب داروا فيه لي طونسيون. هنايا شنو طلبوا منا نحدو لا طونسيون فاش كيكون عندنا لانتونسيتي دي ميلي أمبير. إذا غادي نمشيو لهنايا غادي نشوفو دي ميلي أمبير هي هادي 10، غادي نشوفو الإسقاط ديالها العمودي على هاد المنحنى. إذا إلا مشينا هنا درنا إسقاطات غادي نلقاو في هاد النقطة هادي. إذا هاد النقطة هادي إلا ولينا درنا إسقاط على لي طونسيون، لأن هنا خلونا نخرجو لا طونسيون هي يو. إذا باش نخرجوها خصنا نديرو النقطة ديال التقاطع ما بين هاد 10 هنايا في هاد النقطة اللي مع المنحنى، وغادي نديرو إسقاط على هاد المحور هذا. فاش كنديرو إسقاط غادي نلقاو هنايا، لاحظوا بأن هنا كاين 0 2 4 6 8. إذا كل جوج المربعات هي 2 فولت، إذا كل مربع هي 1 فولت. هنايا شنو كنلاحظوا هنايا ما واصلاش ل5. إذا هادي هي 5. إذا ما واصلاش ل5 شحال غادي تساوي؟ لا لاحظنا غادي نلقاو كذلك هنا كنعرفوا الورق المليمتري مقسومين على 10. إذا كل تدريجة صغيرة فيها 0.1. إذا هنا غادي نلاحظوا بأن كاين 7، كاين هنايا 5 6 7. إذا 7 ديال التدريجات صغارين يعني 4.7 فولت. علاش 4.7 فولت؟ لأن حنا درنا الإسقاط هنايا رجعت عطاتنا 4.7. دونك هنايا شنو غادي نكتبو؟ Donc d'après la caractéristique du conducteur ohmique, la tension correspond à un courant de 10 mA et U égale à 4,7 volts. إذا عرفنا علاش لأن شفناها في الغرافيك. On applique maintenant une tension de 8 volts à ces bornes. Quelle est l'intensité de courant qui le traverse? إذا إلا مشينا كذلك بنفس الطريقة نمشيو ل 8 فولت غنديرو لها إسقاط هنايا على هاد المنحنى هذا، غادي تعطينا في واحد النقطة. داك النقطة عاوتاني غادي نديرو الإسقاط على محور الأفاصيل باش نعرفو شحال كتساوي لنا إي. لاحظوا هنايا كذلك هنا لدينا 10 20. إلا شفنا هنايا غادي نشوفو 1 2 3 4 5. إذا 5 المربعات فيهم 10، يعني كل مربع فيه 2. إذا كل مربع فيه 2 هنا غادي نحسبو، هنا خرجت لنا هاد الإسقاط هذا في هاد النقطة هادي. إذا غنحسبو كل مربع فيه 2 وكل نصف مربع فيه 1. إذا هنايا 10 12 14 16 وهذه 17. إذا هنا كاينه 17. وشنو هي الوحدة؟ ميلي أمبير، لأن هنا عطاونا بالميلي أمبير. إذا 17 الميلي أمبير. دونك دائما انطلاقا من لا كاركتيرستيك لانتونسيتي دو كورون كوريسبون ا 8 فولت هي إذا شحال قلنا هنا 17 ميلي أمبير. Donc pour calculer la résistance du conducteur ohmique، دونك لا ريزيستانس هنا ما قالولناش نحسبوها، ولكن حنا غادي نحسبوها باش نعرفوا واش هي 47 ولا 470 اوم ولا 7400 اوم. اذا دائما كنطبقوا لا لوا دوم. دونك بور كونيتر لا ريزيستانس دي كونديكتور اون ابليك لا لوا دوم اللي هي ار كتساوي لنا يو سور اي. دونك سي اي ايكال 10 ملي امبير شحال غادي تساوي لنا اي؟ اذا هنا غير باش نتاكدوا هنايا قلنا الا كانت 10 ملي امبير حنا عاد حسبناها في الاول. إذا كانت 10 ملي أمبير بالنسبة لإي شحال غادي تساوي لنا؟ إي هي 4.7 فولت، 4.7 فولت. ولكن هنا خصنا ضروري هاد إي نحولوها لأمبير اللي هي 0.01 أمبير، لأن نقسموها على 1000. إذا إغ هي يو على إي هي 4.7 مقسومة على 0.4.7 مقسومة على 0.0 على 0.01 كتساوي لنا 470 أوم. إذا هنايا كتساوي لنا 470. يكفي أننا نحسبو غير الأولى غادي تعطينا 470 أوم. نقول أن لا ريزيستانس دان كونديكتور أوميك إلى إيكال 470 أوم.
لكن باش نزيدو نتاكدو يمكن لنا نحسبو حتى الثانيه. بالنسبه للثانيه عطاونا هنايا 8 فولت، خرجت لنا هي 17 ملي امبير اللي كتوافقها. اذا 8 فولت هنا 17 ملي امبير. اذا دائما قلنا باللي ما كنخليوهاش بالملي امبير، ولكن كنحولوها الامبير هي 0.017. الا قسمنا 8 على 0.017 غتخرج لنا تقريبا كتساوي لنا 470 فاصلة شي حاجه دونك اوم. اذا دائما كتساوي لنا 470. دونك بالنسبه للexercice 14 tracer une caractéristique. On a mesuré la tension U au bord d'un des pôles de l'intensité I du courant qui le traverse. Donc هنايا عندنا les valeurs de I de l'intensité de courant et les valeurs de la tension. قالوا لنا في الاول tracer la caractéristique U en fonction de I. اذا فاش كيقولوا لنا U en fonction de I يعني هذه نديروها في محور الاراتب و I نديروها في محور الافاصل. Du dipôle on prendra 5 cm pour 0,1 ampère et 2 cm pour 1 volt. اذا عطاونا لي الشيل 5 سنتيمتر هو 0.1 امبير و 2 سنتيمتر هو 1 فولت. اذا هنايا غادي نديرو لا تراس. اذا هنا قلنا غادي نديرو U في لي زوردوني و I في لي زابسيس. اذا هنا غادي نديرو لي شيل اللي هو 5 سنتيمتر بور شاك. دونك 5 سنتيمتر بور شاك 0.1 امبير. هنا اقصى قيمه عندنا هي 0.20، يعني تقريبا هي جوج الى ضربناها في 5 يعطينا 10 سنتيمتر. اذا يمكن لينا نديرو اقصى ما كاين هي 10 سنتيمتر. هنا بالنسبه لينا 2 سنتيمتر هي 1 فولت، اقصى ما كاين هي 3.6. الا اعتبرنا اكبر منها هي 4 الا ضربناها في جوج هي 8. اذا اقصى ما يمكن نديرو هنايا 8، وهنا يمكن لينا نديرو 10 ولا 12 سنتيمتر. اذا بالنسبه لي انا تراسيت لي الشيل. قالوا لنا 0.1 هي 5 سنتيمتر. اذا هنا درت 5 سنتيمتر وهنا 5 سنتيمتر. وقالوا لنا 1 فولت هي 2 سنتيمتر. اذا هنا بكل 1 فولت درنا هنا 2 سنتيمتر. وهنا اي بالفولت و اي بالامبير، ماشي بالملي امبير ولكن هنا بالامبير عطاونا. باش يمكن لينا نحطوا هاد لي فالور هادو دائما كنستعملوا السلم وكنديروا العلاقه الثلاثيه. شنو هي العلاقه الثلاثيه اللي حنايا كنعرفوا باللي مثلا هنا عطاونا 5 سنتيمتر هي 0.1 امبير. 5 سنتيمتر هي 0.1 امبير. الا بغينا نعرفوا 0.05 اذا صفر راه كاينه 0.05 امبير شحال كتساوي لنا هنايا بالسنتيمتر. اذا غادي يكفي اننا نضربوا 0.05 في 5 نقسموها على 0.1. اذا 0.05 الا ضربناها في 5 وقسمناها على 0.1 هنايا غادي تعطينا 2.5 سنتيمتر. اذا هنا 2.5 سنتيمتر. اذا فاش نبغيو نديرو 0.05 غادي نحسبوا هنايا 2.5 سنتيمتر. اذا 1 2 سنتيمتر ونص، وغادي نحطو هنايا القيمه اللي هي 0.05. الا بغينا مثلا نعرفوا هنا 0.1 راه كاينه 0.14. الا بغينا 0.14 امبير شحال غادي تساوي لنا هنا بالسنتيمتر. اذا 0.14 نضربوها في 5 ونقسموها على 0.1. اذا 0.14 في 5 نقسموها على 0.1. اذا انا نحسب نشوف شحال كتساوي. اذا كتساوي لنا 7 سنتيمتر. اذا هذه كتساوي لنا 7 سنتيمتر. الا بغينا هنايا 0.018 اذا بنفس الطريقه هنا نديرو 0.018 ولا 0.18 امبير شحال كتساوي لنا هنايا. اذا 0.18 نضربوها في 5 ونقسموها على 0.1. اذا هذه الطريقه باش ما نديروش الوقت بزاف. هنا كذلك هنا لدينا بالنسبه لكل 1 فولت هي 2 سنتيمتر. اذا 1 فولت اذا انا نكتبها هنايا 1 فولت هي 2 سنتيمتر. الا بغينا 0.9 فولت 0.9 فولت شحال غادي تساوي لنا بالسنتيمتر. اذا دائما 0.9 نضربوها في جوج ونقسموها على 1. اذا هنا بطبيعه الحال 0 على مقسوم على 1 بحال ما درنا والو. 0.9 في جوج هي 1.8 سنتيمتر. اذا هي 1.8 سنتيمتر. اذا باش يمكن لنا نديرو هاد القيمه اللي 0.9 نديرو 1.8 سنتيمتر. غنمشيو هنا للمسطره غادي نمشيو من الصفر ونديرو 1 فاصلة هنا نصف 1 2 3. اذا فاصلة 8 اذا هنا غادي تكون 0.9 فولت. بالنسبه للقيمه الثانيه 1.81 اذا كذلك هنا ندير 1.81 فولت شحال كتساوي لنا بالسنتيمتر. 1.81 نضربوها في جوج
غنقسموها على واحد. إذا 1.81 إلا ضربناها بجوج تعطينا هنايا جوج 16 3.62. إذا 3.62. هنا غادي نحسبو انطلاقا من هنا من الصفر دائما كنبداو ونديرو واحد جوج 3.62. إذا تقريبا فاصلة 6 3.6. إذا هنا شحال قلنا كتساوي لنا 1.81 فولت، وهكذا. إذا هذه الطريقة باش كنطراسيو لي فالور. إذا الطريقة باش كنطراسيو لا كورب، أنا درت هنا حطيت لي فالور اللي عندنا هنايا. بالنسبة لإي كاينة 0.05 0.1 0.18 و 0.2. وبالنسبة ل أو إي كيساوي لنا 0.9 1.81 جوج 52 3.24 3.6. إذا هذا بالنسبة لهادشي. إذا القيمة الأولى هي 0.9 بالنسبة للتوتر، كتقابلها 0.05 بالنسبة لشدة التيار. إذا حنا شنو غادي نديرو؟ غادي ناخدو هنايا العمودي على هذا كيساوي لنا 0.5. إذا نطراسيو دي بوان ديسكريت هنايا، وغادي ناخدو عاوتاني 0.9 ونطراسيو. إذا هنايا 0.9 وغادي نطراسيو، وغادي نديرو هاد النقطة هادي هي النقطة ديال الالتقاء. كذلك هنا 0.1 كتقابلها 1.81. إذا هي 1.81. إذا خصها تكون عمودية عليها، و 0.1 بالنسبة ل إي. إذا 0.1 هي هذه النقطة ديال التقاطع. كذلك هنايا عندنا 2.52 0.14. إذا 0.14 بعدا نطراسي 0.14. إذا هنا كنت خاطئ، هنا 0.14 وهنا 0.18 لأن 0.14 هي 7 سنتيمتر من هنا، و 0.18 هي 9 سنتيمتر. بالنسبة لنا 0.14 قلنا هي كتقابلها 2.52. إذا نديرو الإسقاط كذلك هنا، ونديرو الإسقاط على 0.14. 3.24 نديرو الإسقاط، ونديرو الإسقاط مع 0.18. 0.2 كذلك نديرو هنا الإسقاط، ونديرو مع 3.6 ونشوفو شنو غادي تعطينا. إذا هنا أنا كملت هاد لي بوين. إذا درت لي بوين دانترسيكسيون بيناتهم وغوليت هاد لي بوين كاملين. إذا درت لهم وصلتهم بواحد الخط، لاحظت بأنه كيدوز من هنا من أصل المعلم. إذا هذا سيت اون droite qui passe par l'origine des axes. Donc tracer la courbe. أنا قلنا tracer la courbe. Ce dipôle est-il un conducteur ohmique et pourquoi? Donc ce dipôle واش هو un conducteur ohmique? Oui. Pourquoi? Parce que sa caractéristique est une droite qui passe par l'origine ou la passe par les intersections des deux axes. Donc on a غادي نقولوا oui. C'est un conducteur ohmique car parce que sa caractéristique donc passe par est une droite. بعدا نقولوا est une droite qui passe par l'origine des axes, des deux axes. Donc la troisième question, quelle est la valeur de sa résistance? إذا قلنا la résistance هي المعامل الموجه. دونك لو كوفيسيون ديريكتور. كيفاش كنديرو نحسبوا المعامل الموجه؟ كناخذوا واحد لا فالور من هنايا من هاد لي زوردوني وكنقسموها على لا فالور كوريسبوندون من لي زابسيس. الا خدينا مثلا هنا 0.9 ونقسموها على 0.05، ولا ناخذوا 1.81 ونقسموها على 0.01. كنظن بلي هذه هي احسن قيمه هي اللي غادي ناخذو هنا. دونك الا خدينا هنايا اون ابليكون لا لوا دوم U égale à R fois I. Donc R sur I هي R هي U sur I. U هي 1.81 فولت et I égale à 0.10 أمبير. إذا نقسمو U على I اللي هي 1.81 مقسومة على 0.1.
إذا هنا كنلاحظوا بسهولة غادي تعطينا هي 18.1. وشنو هي الوحدة؟ هي الأوم، لأن حنا كنحسبو R. Donc la quatrième question, écrire une formule qui traduit la loi d'Ohm. إذا كنا شفنا la formule من قبل ديال la loi d'Ohm هي U égale à R fois I. En appliquant cette formule, pour calculer la tension maximale entre les bornes de ce dipôle, si l'intensité limite est égale à 238 mA. إذا فاش كتساوينا l'intensité maximale هي 238 ملي امبير، شحال غادي تكون كتساوينا لا طونسيون ماكسيمال؟ اذا دائما نطبقوا هذه العلاقه. هنا قالوا لنا نحسبوا اي، ولا عفوا عطاونا نحسبوا اي، وحنا عطاونا اي اللي هي 238 ملي امبير، وعندنا ار هي دائما هي 18.1 اوم. علاش؟ لان قالوا لنا دو سو كونديكتور ديال هذا لو ديبول هذا. دونك باغ لابليكاسيون دو لا لوا دوم U égale à R fois I، اي ماكس هي 238 ملي امبير. اذا شحال غادي تساوي لنا بالامبير؟ هي 0.238 لان كنقسموها على 1000. ار هي 18.1 اوم لان حسبناها من قبل. اذا غادي فقط نضربوا هذه القيمه في هذه القيمه، دونك 18.1 في 0.238. الا حسبناها غادي تعطينا 4.3 صفر شي حاجه. اذا هنا نديرو فولت، 4.3 فولت. هذا هو القيمه ديال التوتر القصوي U max. Alors, le dernier exercice, la comparaison des deux dipôles. Lors d'une étude expérimentale, la mesure de la tension et de l'intensité pour deux dipôles, D1 et D2, a donné les résultats suivants. Et donc, les résultats pour les deux dipôles D1 et D2. Lorsqu'on applique à les bornes de D1 et D2 une même tension, on obtient les valeurs de l'intensité. Lequel des dipôles D1 et D2 résiste au passage du courant. اذا فاش كنطبقوا عليهم نفس التوتر، بالنسبه للدي ان كيمر فيه هذا التيار هذا هنا 10 مثلا، دي 2 كنطبقوا عليه لا ميم طونسيون كيمر فيه هذا شده التيار. اذا حنا شنو كنقولوا؟ بلي لا ريزيستانس هي ريزيست او باساج دي كورون. اذا لو ديبول فاش اللي كتكون عنده ريزيستانس كبر هو اللي كيقاوم مرور التيار بشده اكبر، وبالتالي ما غاديش يسمح لواحد التيار باش يمر بواحد الصفه كامله ولا واحد الشده كبيره. اذا كل ما نقصنا من شده التيار كل ما كتكون عنده لا ريزيستانس كثر. اذا شكون اللي كينقص من شده التيار كثر في هادو بجوج انطلاقا من الجدول هو هاد دي دو. دونك en appliquant la même tension aux bornes des deux dipôles, on observe que le courant qui traverse le dipôle D1 est plus grande que l'intensité de courant qui traverse le dipôle D2. C'est-à-dire que le dipôle D2 résiste au passage du courant. اذا قلنا بلي التيار اللي كيمر لنا من لو ديبول دي ا كبر من شده التيار اللي كتمر في الدي 2. اذا اللي كتمر فيها شده التيار اقل هي اللي عندها ريزيستانس كبر. دونك le dipôle D2 qui résiste au passage du courant. La deuxième question, quelle est l'intensité de courant qui traverse chaque dipôle lorsqu'on applique aux bornes de chacune une tension 48 volts. إذا هنا ضروري نحسبوا la résistance باش نطبقوا la loi. Donc pour calculer la résistance des deux dipôles, pour D1 ناخذوا مثلا هاد الأولى. Donc U و IA. إلا خدينا U هي 1 و IA هي 0 هي 10 ملي أمبير. إذا غنديرو هنايا 1 على 10 ملي أمبير، 10 ملي أمبير. إذا هنا إلا كتبتها هكذا راه صحيحة، ولكن خصنا نكتب الوحدات. إذا شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا 1 مقسومة على 10 ملي أمبير هي 0.01 أمبير. إلا قسمنا 1 على 0.01 تعطينا 100 أوم. لا ريزيستانس 2 غناخدو لا ميم طونسيون 1 فولت ونشوفو شحال هي القيمة ديال التيار الكهربائي هي 5. إذا نقسموها على 5 ملي أمبير، 5 ملي أمبير 1 على 0.005 أمبير اللي هي كتساوي لنا 200 أوم. إذا لاحظوا بأن دي 2 عنده لا ريزيستانس كثر، إذا هو اللي بلي ريزيست على le courant électrique. Donc lorsqu'on applique une tension de 48 volts aux bornes de chaque dipôle, on trouve les intensités suivantes. Donc pour D1 I1 égale à U sur R1. هنا U هي عطاونا هي 48 فولت. إذا هنا نديرو 48 فولت بالنسبة ليهم بجوج. إذا 48 فولت
وغادي نقسمهم على ار 1 و ار 2. ار 1 خرجت لنا في الاوليه 100، هنا نقسموها على 100 اوم، والثانيه خرجت لنا 200. اذا هنا غادي نديرو 200 اوم. اذا الا قسمنا 48 على 100 بطبيعه الحال تعطينا 0.48، وإلا قسمنا 48 على 200 تعطينا 0.24. وهنا شنو هي الوحده؟ هنا كنحسبوا شده التيار اي، دونك الامبير، دونك لانتونسيتي دو كون كتكون بالامبير. اذا هذا فيما يخص التمارين ديال هذا اليوم. نتمنى ان كل شيء يكون مفهوم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.